كافي كافي كافي، سد هذا، سد سد كافي. شبيك علاوي؟ اموري انت تحبني لو لا؟ ولك ها ولك ها، شبيك علاوي؟ غير انت لغتي، انت اللغة العربية كلها بالنسبة لي يا علاوي، انت الادب وانا النصوص، انت القواعد تتجاوزها ما عندنا مشكلة علاوي، انت الانشاء واذا ما شاء الله كريم. هذه بثينه كتلتني، كل ما ادخل على الخاص القى من عندها 20 رسالة. علاوي ختولي لا تجاوبها ولا ها، عوفها ختولي، هاي تافهة. حبيبي انت لو تحبها تكمل وياها، لو تفض السالفة وتريحني. علاوي ما صانتني. شلون صادقت عليك؟ يعني تعاملت وياي مثل الربع الملزوق اللي تحطه بين الفلوس حتى تطيله بالكيه، تعاملت وياي مثل الجراب المزروف تلبسه بالمقلوبي وتضمه بالحذاء، تعاملت وياي مثل كيس الشبس اللي تطقه قبل لا تاكله. حبيبي هي تقول صار لكم هواية. 3 سنوات احبها، لو دارس ما حد هم كان تخرجت، حبنا طول اكثر من الطائفية، حبنا طول اكثر من داعش، 3 سنوات 36 شهر 120 اسبوع، لو مشتري قاصه وذاب على الف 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 كان اشتريت شقه بالكراده ولا حابها. قل لي شو اقول له سعدون الخباز؟ لك سعدون الخباز شو عليه؟ صديقي قال لي حبكم بعده ما مختمر، بس انا كلب، انا عاندته. عماد الحلاق شو اقول له؟ لك عماد الحلاق شو عليه؟ صاحبي علاوي قال لي حبكم راح ينتهي بالتدريج علاوي، بس انا عاندته. وبالاخير هسه شلون يعني؟ خلاص علاوي راح اشيل قلبي واخلي بمكانه باكيت تايد. ليش باكيت تايد؟ حتى خاف يريد يزحف على وحده يزحلق ويوقع، خلاص هاي وداعا والى الابد. لك بابا لا تقرر قرار هيج ثقيل من ورا تجربه واحدة. بس وقف لحظة. لك ابني الحب مو هيك. الو اموت عليك، احبك كل سرعتي، احبك طاخ، احبك على السحب واحبك على الوطني. مو بطل بعد ما يحب؟ احبك وانا مكنك بالبيت واحبك وانا مكنك على ابو القهوة. لك بغيابك مالي واهس، افتح الباب بغيابك مالي واهس حتى سده. شنو هذا الحب اللي خلص برا البيت اصلا؟ روح شوي واخابرك. ايش بيك علاوي؟ رجعت البثينه؟ لا بثينه ايش بيك؟ هاي من العاد؟ نجلاء علاوي الحب. نجلاء. ام الخبزة علاوي ما خلى شيء بنفسي. نجلاء؟ اي تريقني كباب، زين، تغديني كباب، زين، تعشيني كباب، بعد لي نفرين اصير زرزور الفلوجه علاوي. ها ما تخلي شيء بنفسي، ملابس العيد عليها، زين، ملابس الصيف عليها، زين، ملابس الشتاء عليها، بعد لي سيتين افتح بموضة المنصور وانت قيس. اموري ها انت تحبني لو لا؟ ولك ها ولك ها، شلون ما احبك علاوي؟ تدري انت شنو بالنسبة لي؟ انت بالنسبة لي الجغرافيا. شلون؟ يعني انت الجبل وانا السهل، انت بالنسبة لي التاريخ. يعني شلون؟ يعني لخصت حياتي مثل ما لخصت التاريخ من هارون الرشيد الشارع الرشيد. اموت عليك. يعني اذا انت هيك تحبني اسمع كلامي إيه؟ وتزوجها النجلاء. لا وش تزوجها الله يخليك، مو بنيه سيارة 9 راكب. والله العظيم 8 صاعدين وياي وما حد ما ينزل بالطريق يعني، ومو انا اللي بالصدر. ها يعني انت ما راح تتزوج؟ ما اتزوج لو تنقلب الدنيا. لك بابا ماكو واحد ما يتزوج. يابا وين الزواج؟ انا خليني عايش طير. لك بابا نص دينك هذا الزواج لازم تكمله. ايش بيك علاوي تروح؟ الو شكو شبيك؟ لك بابا مو قلت لك جاي والله الاسبوع الجاي جاي خاطبك، بس ما تقول لي الى متى هيك. مو ما يتزوج. شنو؟ جاي عليكم واحد ورايدك بالحلال؟ لك بابا لا انا بيش رايدك بالاقساط بس فهمين شبيك؟ شنو؟ لك والله العظيم احبك، احبك بقد شارع السعدون وطساته. الله. احبك بقد البرلمان العراقي وبوقاته. الله. احبك بقد سوق شلال وازدحاماته، بعد شو اقول لك يعني؟ لك بغيابك مالي واهز اشرب الماي، بغيابك مالي واهز حتى مشط. هاي حتى ما تنربط. دير دروح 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 علاوي ايش بيك ما احكي وتحكي وراي شكو؟ هاي نجلاء لو بثينه؟ نهى علاوي نهى الحب كبرنا سوا علاوي، هالقد ما احبها اصيح لها سرمد. لك سرمد شنو؟ علاوي مو سرمد اخوها. زين. علاقتي كانت قوية باخوها من تعرفت عليها، علاقتنا عبرت سرمد. زين. وهي ضلعي وسرمد ضلعي، فصرت متوازي الاضلاع علاوي. انت تريد تحب، تريد تتزوج، تريد تقوط، كل هنا اريدهن علاوي، من كل شيء كل كيلو كل هنا اريدهن. اخ الله باع علاوي، انت تقول لي ارجع لها باع بثينه ايش علقت له علاوي؟ تقول له انا قلبي مولده وبي wire سحب واحد مطيته بس الك، لعد انا شنو بنت الكلب كنت مشطل علاوي. لك بغيابك مالي واهز اسحب امبير، بغيابك مالي واهز حتى شطل. الله يسعدك.